السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. حاجات كتير قوي بتتكسر مننا وما بنبقاش لاقيين ليها شمع او لزق قوي يبقى متين يرجع الحاجه قويه ومتينه وتستحمل معانا تاني. انا عندي معظم الاضراب دي، الارفف دي اتكسر، او يعني نقول كلها ده اتكسر كامل كده، وده كان اتكسر نصه. فاول حاجه بنعملها هنا انا لزقت، طالما ده سطح املس لزقت من ناحيه بلاستر عشان الجهتين يبقوا واقفين جنبي. بصوا الشرخ طويل كده زي ما انتم شايفينه. اللزق قوي ومتين جدا. اي حاجه بقى عندك مكسوره تقدري تعمليها بيه، يعني ده لزق ومش غالي خالص. اللزق ده ب2 جنيه بس. طب يا ترى ايه هو اللزق ده؟ كلنا عارفينه، بس محتاج تكايه صغيره قوي مننا واحنا بنستخدمه عشان الحاجه تبقى كويسه. اللزق ده هو محدش يستغرب، هو الامير دلوقتي ب2 جنيه. ايوه هو ده اللزق الارفف كده، بس بتكايه واحده، وهي اطباق الفوم دي. اطباق الفوم دي هي العامل الاساسي اللي بتخلي اللزق متين عن استخدامي للامير وهو لوحده. الموضوع بيتم ازاي؟ اول حاجه بقطع قطع صغيره من الفل ده او اطباق الفل دي، قطع صغنونه كده على قد المسافه انا عايزه اوزعه على المكان المكسور. تمام، يعني هو مثلا خط طويل، هعمل الورق كده على قد ما تقدروا بقى، قطعوه صغير كده. تمام، اجيب الامير بتاعي وافتحه، ده بيبقى الداعم للامير. بصوا قربوا كده، هنزل كده اهي. بصوا هتلاقوه بدأ يدوب. حاول اقرب لكم. بصوا بنلاقي ان القطع الفل دي اختفت او دابت. اعمل لكم دي كمان عشان تبقى باينه. كل ده كده انا الشرخ او الكسر اللي معمول. بصوا قطعه الفل بتدوب مع الامير، بتخلي القطعه متينه جدا جدا جدا. انا مش عارفه اوضح لكم التصوير قوي عشان بعمل بايدي الاتنين. يا رب تكون الفكره وضحت. بصوا على اي حاجه بقى مكسوره عندك حطي قطع فل وحطي عليها امير. بصوا مش باين خالص، يعني باين شكلا لطيف يعني من الظهر. انا عاملاها من الظهر عشان ما يبانش معايا قوي. بصوا ادي كده القطع، كل ما قطعت القطع بشكل حلو ومشيت معاها كده هتسيح وتلزق وتخلي اللزق قوي جدا. كل ده ب2 جنيه والموضوع قدامنا اساسا. ما تنسوش بقى لو اللايف عجبكم او الفكره عجبتكم، سوري، تحطوا اللايك والكومنت والاشتراك في القناه لكل الجداد. مع الف سلامه يا حلوين في حفظ الله. اي حاجه بقى بلاستيك عندك، دي عندي فيها شرخ برضو، هعملها زيها بنفس الفكره.